من الشائع رؤية الطيور تقف فوق أسلاك الكهرباء وعلى أسلاك الجهد العالي المبطنة بالطرق دون أن تصعق وتموت أو حتى تصاب بأي أذى، على عكس ما هو معروف بالنسبة للبشر. في البداية يجب أن نعرف أن التيار الكهربائي هو ببساطة حركة إلكترونات، وحتى تنتقل الإلكترونات من نقطة إلى أخرى تتطلب فرق جهد كاف بين هاتين النقطتين. عزيزي المشاهد، لمشاهدة مقطع الفيديو كاملاً، المرجو زيارة الرابط في صندوق الوصف، وشكراً على المتابعة.